عمليات تعنيف باش ما نقولش تعذيب كبيرة ياسر. شنو اللي صار في هذه القضية؟ هذا اللي تكشفه لنا مروة محجوب. حيث عمدت المسمات إلى الإساءة للأطفال الثلاثة إلى حد التعذيب بواسطة الأنابيب البلاستيكية والحرق بواسطة السكين، الأمر الذي ألحق أضراراً بدنية توضحها الصور المضافة. في واحدة من ضواحي العاصمة يعيشوا 3 صغار، سليم، ياسين وياسمين، اللي أعمارهم ما بين العامين 4 و8 سنين، مع أبوهم علي ومرته لميا بعد وفاة أمهم والشهر التالي. لكن الشيء اللي باش يتلقى على بدن الصغار هذوما باش يصدم العائلة، الجيران وكل شخص يعرفهم. بدونيتهم الصغيرة برشا ما نجمتش تتحمل اللي صار لهم، ضرب، ترهيب وتعذيب. 28 فيفري 2023 باش نشوفوا تصاور هذه، لسان محروق بدن أزرق، آثار حرق في الساقين وآثار عنف في الوجه والوذنين. شنو حكاية آثار العنف الكبيرة اللي ظهرت في أكثر من بلاصة من بدنهم؟ وشكون اللي عنفهم؟ اسوايع بعد نشر تصاورهم بحث تحقيقي يتحل للكشف عن حقيقة اللي صار للصغار هذوما والشخص المتسبب في آثار التعذيب هذه. وزارة الأسرة والمرأة والطفولة وكبار السن تدخل على الخط، تتنقل على عين المكان وتقابل الصغار باش تثبت في صحة الأخبار. وهنا كانت الصدمة. نهارت اللي هبطوا لنا لهنا قلت له اسمعي، هما يعرفوا يحكوا، هذه كبيره وتعرف تحكي الدنيا الكل. وذيك ما لقيتهم راقدين واحد منا قيمتهم لها وحطيتهم فم قدامها، قلت له هما يحكوا لك يعرفوا خاطرهم. قال لها، قالت له الطفل الصغير نجدتها، قالت له بيش فمك محروق؟ قال لها بالسكينه. وعارف اللي يدو عاود فيها تعود لا فيها بيش حرقتك؟ يقول لها بالسكينه. وزارة المرأة تأكد تعرض الصغار للعنف الشديد وتصدر بيان تقول فيه: تمت معاينة الحالة النفسية والبدنية للأطفال وآثار عنف شديد وحروق عديدة بأنحاء مختلفة من أجسادهم، وتم اتخاذ تدبير عاجل نظرا لحالة التهديد التي يعيشها الأطفال وجملة الاعتداءات التي تعرضوا لها والأضرار البدنية الواضحة الحاصلة لهم. ويقضي التدبير العاجل على معنى الفصل 46 من مجلة حماية الطفل بإبقاء الأطفال لدى جديهما للأم باعتبار أن والدتهم متوفاة. مندوب حماية الطفولة بالجهة يوثق آثار العنف البينة على الصغار في تقرير اتحصلنا على تفاصيله. ويذكر التقرير حيث عمدت المسمات إلى الإساءة للأطفال الثلاثة إلى حد التعذيب بواسطة الأنابيب البلاستيكية والحرق بواسطة السكين، الأمر الذي ألحق أضراراً بدنية توضحها الصور المضافة. وقد عاينا على الطفل آثار حرق على مستوى اللسان والشفة السفلى، كما عاينا آثار حرق خلف أذن الطفلة، بل آثار تمزق جلدي. وبالتحرير على الأطفال الثلاثة أكدوا تعرضهم للضرب والحرق والإهانة. لسان محروق بسكين، حرق كبير ومش مداوي على مستوى افخذ ولد 4 سنين، آثار حمراء متاع كاوتشو على أفخاذ بنت 8 سنين، وذنين زرقاء مجروحة وشفايف بالدم، آثار تعذيب أثبتته المعاينات وأكدوه الصغار 3 في شهاداتهم. سمعتهم قيدت كل شيء اللي لازم هي على لسانهم هما، احنا ما تكلمناش على لسانهم هما. وروها رد فم الوليد، صورته هي، والمنية دخلتها للبيت من وشفتها وقيدوا لي لازم. وقالت لي عندك باش نعملوا جلسه مع السيد الرئيس نتاع الطفوله. من غدوه الاربعاء مشينا للجلسه. هيك الرقده ونقيمه يقوم يبكي، تلصق له هكا في الوهد. ما فكتش بيه، كان شكي قد وقيل. قلت له شبيك؟ قال لي عندي لحيه. شكون اللي عمل هذا الكل في هالصغار؟ الحكاية باش تتكشف بالصدفة وشهرة بعد موت أمه
3 صغار كان من عوايدهم يزوروا جدهم بصفة دورية، لكن الزيارات هذه بدأت تقل اللي انقطعت تقريبا. لكن الغريب المدة الأخرى لميا مرت بو ولات تهز الصغار بشكل يومي تقريبا على غير العادة. الجد بدأ يلاحظ إنه الصغار كي يجيو بحذاه ما عادش يحبوا يروحوا وكأنهم خايفين من حاجة. بدأ يتبع في الحكاية وهوني باش يكشف أول الخيط، وصدمته كانت كبيرة. حكاية تم اكتشافها وقت اللي بدلوا في حوايج ياسين ولد 4 سنين. حروق كبيرة تحت سرويله على مستوى فخذه اليمين خلت العائلة تشك، وكي استفسروا منه على سبب الآثار هذه قال لهم اللي مرت بوه هي اللي عملت فيه هك. رقد وقيم قال لي باش نستريح. هزيته يا اخي انا جيت نجبد له هكا في سرويله، والسرويل الثاني عنده سرويل الريف الملوطه يسك. اخي قام يصيح كبش لي هكا في راسي وقام يصيح. يا اخي انا قلت له شبيك خليته فميك انا ومشيت لبنتي في الكوجينه عيطت لها قلت له بلا يجيري هذا يثرش بيها وقام يصيح. حسيلو ناخذ مشيت للكوجينه هو جبدها نحاها باش يقول لك توي نتشوي لي ولا حاجه. نحاها قاعد الدم هابط. عملنا هكا نحت هو السروال اللوطاني ولبست رجعت له الاخر حطت عليها واحده مشواره وهز عاد رطبي. حكايه ما استوعبوهاش الجد والجده وقعدوا يطرحوا في برشا اسئله على اولاد الثلاثه، وهوني باش يكتشفوا اثار اخرى وحكايات اغرب. ال3 صغار وصفوا بالتدقيق التعنيف والترهيب والتعذيب اللي كانوا يتعرضوا. رجعوا هانهم رجعوا عاد هذه ورجعت وطنها ماموله مجبوده هكاك، والسلفة الماء نتاعها قالت لي انها هبط عليها الدم. قالت لي ما جبتيهاش. قلت لها شبكي ما جبتيش حوايجك معاك. قالت لي سلفة الماء نتاعي بالدم ما سيبتها لي سيب لما يهبط الدم. هانا قعدنا نداولها فيها وكل شيء. قعدوا يمكن ما نعرفش قداش قعدوا وروجوا كلم خويا قول لهم يطلعوا لي الغشاش. هوني جايه مر امهم باش تهزهم وقفت لهم هي في راس النهر. هزتهم نهار الاربعاء. روح جابتهم نهار الاحد. جابتها الطفل فمها محروق وهذيك فخذها ازرق من هنا وضربها بالشيته من هنا. نهار من تو قاعدين هم. شبيكي قلت لها هذه في لون ما حبش تقول متحلفه فيهم. قلت لهم اللي يقول كلمه نجبد له لسانه. اما الوسطاني الطفل الكبير ما يقولش حتى كلمه خاطر جاي بدت له لسانه يقول لي قراجمي يوجعوا فيا من هنا. وكيفاه هاي تقول لك هذه كيفاش كي تجبد لها لسانه تشد بمريولها اللسان تجبدها بالمريول كي تشد باش ما يتنصش. هذه قالت لي قراجمي يوجعوا فيا من هنا يوجعوا فيا ما نجمش نكول. شبيكي تجبد لهم لسانيتهم اللي يقول كلمه نجبد لها لسانه. والطفل هذاك الكبير ترشط له البرفان في عينيهم تحللهم. قال لي احنا نغمضوا عينينا وهي تحللنا عينيها وترشط البرفان في عينينا. بعد شهادة الصغار اللي أدلوا بها في التحقيق وشهادة عائلة أمهم تحولنا للحي اللي يسكنوا فيه باش نفهموا هل بعض الجيران كانوا على علم بسوء المعاملة الواضح على الصغار ال3 وعدد منهم باش يأكدوا لنا الحكاية. جتني واحدة من مسلايفها وقعدت وقالت الخشاشر عندهم في الطراس في بدنتهم من داخل وشفتهم وقلت غاضوني بالحق. قلت غاضوني قلت لهم والله لو كان مازال واحد يضربها ما مني نطلع نشكي بيه. هكا اللي صار. واحدة زادة أخرى من عمومات الصغار باتوا عندها وتلبس فيهم يعني وتبدلهم في حوايجهم وتريقل لهم. جت قالت لهم طب باش نعمل لكم البارفان. يا أخي الطفلة طوحت والطفل صغير حتى يديها على عينيه وقالها ليه ما نحبش التش. يا اخي قلت لها شبي؟ قالت لها ماي خاطرها ماما تقول لها حل عينيك شو نحط لك البارفان في عينيك حل. هو يبدا حاطي على يديها على عينيه ويصيح. ملي جت مرت باباها ولدت تعبر. الطفله التالي ليس قدام حالتها النفسانيه معناها حتى مع اصحابها تبكي وتعمل في بكي على روحها بشهاده اصحابها وبشهاده الناس الكل. وشفتها انايا الطفله نهار مروحين ما جوهاش باش يروحوا بها وما جوهاش هما يروحوا بها. يبعثوا لها ولد عمها طفل صغير هو يجي يروح بها مش هما يهزوها ويجيبوها. نهار قلت لها هيا مروحين انا مروحين ني وصاحبة امها احنا اصحاب امها قلنا لها هيا مروحين. احنا وقفنا باش نطبعوا تقييمات وباش نعطوها ورقه. خزرت لفتني الطفله تبكي. قلت لها شبيكي علاش تبكي؟ قلت لي نحب نروح علاش؟ قلت لها علاش شبيكي تبكي؟ امي ما
تحبش هي المرت بوها تعيط لها امي، تقولي امي امي امي، تحب نروح والطفله ريتي مرعوبه. جت تبكي هي، متعديه يا خالتها، متعديه خالتها، قلت لها شبيكي ماما شبيكي؟ قولي لي شكون ضربه؟ وجهها هكا احمر، تقول لي هذيك، قول لي اغزري، لا شكون ضرب؟ هي ساكته بعيني ما قلتش شكون ضربها. ريتها اما اختي ما نجمش نتكلم، جيرين وكل شيء ما نجمش. تقول لي ريتيها، نقول لها مضروبه ظاهره معناها هكا في صوابع في وجه، طفله خايفه وتبكي. كلام وشهادات واعترافات خليت قاضي الأسرة وبتاريخ 1 مارس 2023 يسند الحضانة للجد ويمنع أبوه ومرته حتى من زيارة الصغار. تجاوزات خليت لميا وزوجها يتوقفوا على ذمة التحقيق، وبعد نهارين تم إطلاق سراح. حبينا نفهموا أكثر الحكاية، كيفاش بو يوصل يقبل بتعنيف صغار وتعذيبه، وشنو يجاوب على الاتهامات الموجهة ليه والمرته إنهم ضربوا وحرقوا الأولاد 3. قابلنا البو علي ومرته لميا بعد إطلاق سراح، لعل يجاوبونا على الأسئلة هذه. يا ولادي نبعثهم لدار مامتهم، ما همش قاعدين راكحين، مره في دار خالتهم هذه، مره في دار خالتهم هذاك. يا اخي شكون قال اللي هما ما ضربوش الغادي ولا ما ضفروهمش ولا الخشاشه؟ سألناهم على أثار الحرق على فخذ ولد 4 سنين، وهكا كان جوابه. بالنسبه للولد راك بزعت عليه قهوه عندها شهرين عندنا. بالنسبه للزوز للطفله والطفل نهار الحد في الصباح ما يكسبوا حتى شيء، وهي لو كان باش تعمل فيهم العمل هذاك ما توصلش اللي هي مرتبو باش توصلهم بحذا دارهم. إجابة استغربنا منها، لأنه أثار الحرق الكبيرة اللي عايناها صعيب برشا تكون ناتجة عن حرق بحليب سخون، خاصة وإنه التقرير والتصاور حكاوا على آثار عنف أخرى عند ياسمين وحتى ولد العامين، الآثار اللي عليه ولم نكروا علمهم به. الطفل الكبير بالحق في بالي بيه اللي الشيء صار قدام هو انا راه ماشي بالسبيطار، اما قلت له هذوما زوز الصغار راهم في باليش بيه، وقلت له راهم في عيني، راني نعود نعس عليهم على طيحه، نعس ما خليهمش يخرجوا اصلا، حتى دار عمهم ما هو نمشي انا وياه ساقي ساق. الطفله كيقول لك تحبني شيك بي معايا، تعود تبوسني في كرشي، يا ماما كيف انا باش نعمل لك هكا، يا ماما هكا زدت معايا لدارنا ليله راس العام، وها هو شاهد ايش عليه بشهاده مريضه نتوحد لابسه البافيت، عملت لهم من بابل، عملت لهم العشاء، وقفت عليها، ليه هي باها اكثر من امها، وهو يشهد بيك تمشي تقرا، من فوق الوقت يفوت طرف هكايا تلاقيني في الشباك لهنا. اللسان المحروق عند ولد العامين هو زاده ما عندهم عليه حتى فكر. الاول قالوا الدشله بالبرفان في فمهم وعينيه، المره الثانيه ولت مغرفه بالدويده سخونه، هما الساعه ما توكلش فيهم، تحط لهم على الميده تعبي لهم صحافهم هم قاعدين موجودين، تحط لهم الصحاف نتاعهم يتعشوا معايا، اي غشير يلقى ماكله سخونه راه ما يحطهاش في فمه، مستحيل، حتى ولو حطها في فمه باش يلوح. يتعشوا معايا، ولت حطت لهم الدويده توكل فيهم، ولت بعد ما عادش دويده ولت سكينه تسخن فيها على الغاز وتحط لها فيهم في فمهم. يعقل الحديث هذا؟ تشبيني انا في النهار مانيش موجود وفي الليل زعما باش نخليها تحط السكينه وتسخن لهم وتحط لها في فمهم، ما يعرفوش مليك، تي ربي باش يحاسبنا عليهم مش العباد، راه تي ربي راه باش يحاسبنا عليهم. اكثر من هك علي اكد انه الصغار في اكثر من مره يتعارضوا الحوادث، ومش اول مره تظهر عليهم اثار كيما هك، وهذه بالنسبه ليه حاجه عاديه تصير لاي طفل في اعمار ولاده. يا اخي كي امهم قبل هي حيه يعلموا بيهم، غشير سكر عليه خبز خوه صبعوا الباب قصلوا طرطوشه هذه، نهار يلعب ورايا على المخده الغاديكه في باله باش ينقز على المخده، تعدى للحيط حلوا له 6 غرز في جبينه، اخي الغشاشه كلها متعرضه للشيء هذا. تعذيب نكروه، اثار البعض منها يجهلوا سببها، ترهيب ما فمش منه، واعترافات صغار كاذبه حسب كلامهم. الحرقه اللي في فخذ ولد 4 سنين ما هي الا كيس حليب سخون اتكب عليه. كيفاش؟ علاش ما تداواش؟ ما فماش جواب. الآثار الأخرى ما في بالهمش به، الاثنين باش يعتمدوا الإنكار كوسيلة وحيدة للدفاع، إنكار لا يصمد لا في وجه تصاور اللي عايناهم ولا في وجه الشهادات المتعدة من الصغار والأقارب والجيران. المحكمة باش تسند الحضانة الوقتية للجد من الأم وتمنع علي ولميا من زيارتهم، ورغم إطلاق سراحهم الأبحاث ما زالت متواصلة
خاصة وإنه الأطفال يواصلوا في جلسات العلاج النفسي اللي فرضته المحكمة ومصالح وزارة المرأة. 18,000 إشعار ورد على مندوبي حماية الطفولة سنة 2021 متعلقين بحالات عنف مسلط على الأطفال في أكثر من وسط، 60% منها حالات عنف داخل الأسرة. أرقام مفزعة خلت وزارة المرأة تتحرك وتجدد النداء لكل شخص يعاين حالة تهديد الطفل بضرورة الإشعار. هو الإحصائيات الأخيرة للمسح العنقودي تقول اللي هم من تاريخ 2018 تقول أنه فما نسبة 80.1% من الأطفال في سن من سنة إلى 14 سنة تعرضوا العنف بأشكاله المختلفة. لكن الرقم المفزع في المؤشر هذايا أنه كما قلت أنت الخلية الأولى هي الخلية اللي باش تأمن سلامة الأطفال، أكبر نسبة فيها هو 60% من العنف يمارس في الوسط الأسري. وأنه المجلة معناها تقول أنه الإشعار واجب على كل مواطن، وخاصة الناس اللي تشتغل في المجالات التربوية والصحية. دونك الإشعار هو المشعر وإلا اللي باش يبلغ معطياته شخصية محفوظة ونتعاملوا معه en tant que anonyme. دونك بالنسبة لنا احنا اللي يهمنا هو الإشعار، وكما قلت أنت أي إشعار نتلقاوه سواء عن طريق الرقم الأخضر اللي حكيت عليه وإلا مباشرة بالاتصال بمكاتب مندوبية حماية الطفولة، ولا كذلك حتى في الموقع الرسمي نتاع الوزارة توت ان باكيج قلت لك احنا قاعدين نعدوا فيه، بما في ذلك عندنا سونداج حول تمثلات اللي عند الأسر فيما يتعلق بالتربية العنيفة. عندنا كذلك الجملة من المكونات اللي هي في الحملة الاتصالية باش تكون معناها رسائل توعوية تحسيسية للأسر وللأطفال. الثابت في قضية الصغار 3 إنهم متعرضين لتعذيب واضح. صغار فقدوا أمهم منذ 7 أشهر مع غموض حول ظروف وفاتها وزواج بوهم 40 يوم فقط بعد الوفاة.